أماه يعجز عن فضائلك اللسان، ماذا أقول وفيك قد حار البيان. أماه إن ذكر الحنان فإنما معناه أنت، وكم جهلنا من معان. أماه كم سهرت عيونك ترتجي رب العباد لكي أعيش مع الأمان. أماه مهما قلت فيك الشعر ما وفى، وربي من عطائك لو ثوان. أماه فلترضي لأحظى بالرضا من خالقي وأنال فردوس الجنان.